فإذا كانت المآل منظورا إليه فإنه ما كان خيرا مضى فيه، وما كان غير ذلك توقف فيه. أما أن يفتي أو يعلم أو يجيب السائل أو يربي المربي بغير النظر إلى ما يؤول إليه كلامه أو تربيته أو حاله أو تعليمه، فهذا غلط شرعا وغلط عقلا. والله جل وعلا قال في سورة آل عمران: ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. قال البخاري رحمه الله في صحيحه: الرباني هو الذي يعلم صغار العلم قبل كباره، وذلك للتدرج. فأحيانا النظر في المآلات يحتاج منك إلى النظر في الحال. أما من يطلق الكلام اليوم في المسائل كما في مسائل التواصل، بعض مسائل التواصل الاجتماعي، وهذه المقاطع المنفرة التي تعود على الإسلام بالظن غير الحسن، أو تعود على هذه الدعوة السلفية الحقة بالنظر غير الحسن، أو تؤول على بلادنا وعلمائها بالنظر غير الحسن، فإن هذا مطلوب تجنبه. والنظر في مآل ذلك من الفرقة أو النظر إلينا بسوء أو تجمع الناس على علماء هذه البلاد والنقد فيهم، فإن هذا لا ينبغي. فإن النشر العام غير الفتوى الخاصة. النشر العام ينظر فيه في مآلات أعظم من الفتوى الخاصة. إذا كانت الفتوى الخاصة يراعى فيها المآلات، مآل الخير ومال غيره، فما كان ينشر على العامة في وسائل التواصل التي يراها كل الطبقات، يراها المتعلم وغير المتعلم، ويراها الصديق ويراها العدو، ويراها المحب ويراها غير المحب، ويراها المتصيد ويراها المتربص، فإنه حينئذ لا يسوغ نظرا في المآلات وإعمالا لهذه القاعدة، لا يسوغ نشر أي مقطع ما لم يتحقق فيه من مآل خير للناس في خاصة البلد أو لمن يطلع عليه. ومن نشر بغير هذا النظر فهو آثم، ينشر شيئا باجتهاده ولا يدري إلى أي مدى يصير من النفرة عن الدين أو الشك في أصحاب العقيدة والتوحيد أو نحو ذلك، فإنه آثم بذلك ولو كان مجتهدا الاجتهاد غير المرضي، لأنه لم يستشر ولم يتعاون ولم يلتزم بسيرة أهل العلم الذين تعاطوا مع هذه الأمور العامة. الأمر العام غير الأمر الخاص. الأمور العامة الكبيرة خاصة في أمور التواصل هذه الأمر فيها شديد، فينشر الأحد مقطع أو جزء من فتوى لعالم في مسألة فردية في زمان ويجعلها عامة، وخاصة ما يتعلق بالمذاهب المتنوعة وبالدول وبالأحوال، وهذا لا ينبغي التعاطي فيه بهذا النحو. فهذه نازلة تحتاج أيضا إلى نظر في ضبط هؤلاء الناس الذين يجتهدون وليسوا بأهل اجتهاد وينشرون مقاطع وليسوا متحققين بالمآل الحسن لذلك، فهذا مما تنبغي مراعاته وعدم إفساد ما يقوم به أهل العلم من تحقيق المصالح الكبيرة في الأمة وضبطها وجمع الناس على علماء هذه البلاد وعلى ولاتها وعلى هذه الدولة رعاها الله. فإن الكلام السيء يولد كلاما سيئا. ولا تنسوا الحديث الذي في آخر الزمان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كما رواه مسلم وغيره في صحيح رحمه الله تعالى أنه قال عليه الصلاة والسلام: تقاتلون أنتم والروم عدوا من ورائكم فتسلمون وتغنمون، فبينما أنتم في بيداء من الأرض إذا برجل من أهل الروم يرفع الصليب فيقوم ويقول غلب الصليب، فيقوم رجل من المسلمين فيأخذ الصليب فيدقه. قال عليه الصلاة والسلام: فهناك تغدر الروم وتجمع للملحمة. هناك تغدر الروم بسبب هذا التصرف، وتغدر الروم وتجمع للملحمة. فبعض التصرفات التي لا يراعى فيها المآلات يكون عاقبتها كبيرة سيئة في الحاضر وفي المستقبل. والله جل وعلا بين لنا في سورة الأنعام قال: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. وهذا ظاهر بين، شكر الله للجميع مشاركتهم وفضلهم وفوائدهم، وأنعم بالفضل على جميع الحاضرين، إنه سبحانه
جواد كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم صل على نبينا محمد وسلم تسليما.